ماشي، وانا كمان عندي شغل. هم دعمين. ايه ده انتوا بتعملوا ايه؟ ايه ده؟ انت مين يا عم انت؟ عشان تحرم انت عايز بلد الناس تاني. يا حلو انت بس لوحدك ايه؟ ايه اللي بجيبه ده تليفون؟ شوف ايه اللي بجيبه من ورا. معانا فطيح. يلا حبيبي روح يا حبيبي. أنا تعبت قوي، أما بريح شوية. أنا بقى شوية تعبت.